إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليمًا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، معصية من أعظم المعاصي ضررا وأكبرها خطرا، معصية قد صنف علماء الإسلام فيها أنها من كبائر الذنوب، معصية إثمها كبير وشرها مستطير، معصية لها عواقب في الدنيا وعواقب في القبر وعواقب يوم القيامة، معصية أهلها من أبغض الخلق إلى الله ومن أبغض الناس إلى رسول الله، معصية حذر منها رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد التحذير، ونفر من الوقوع فيها أشد التنفير، معصية استسهل الناس الوقوع فيها، ويا ويل من مات وهو مصر عليها. إنها معصية التهاون بصلاة الفجر، هذه المعصية العظيمة التي ألفها كثير من الناس وهان عليهم التخلف عنها. وإذا هان الذنب على العبد فإنه يعظم عند الله، وإذا هان الذنب على العبد فإنه يعظم عند الله، وإذا هان الذنب على العبد فإنه يعظم عند الله سبحانه. يا من تهاونت في صلاة الفجر، كيف تعصي ربك في أول ساعات نهارك ثم ترجو منه التوفيق في سائر يومك؟ يا من تهاونت في صلاة الفجر، كيف ترجو من الله التوفيق وأنت لست في ذمته؟ يا من تهاونت بصلاة الفجر، والله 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 ثلاثا، لو كنت معظما لله ما تخلفت عنها، والله لو كنت معظما لله ما تخلفت عنها، لكنك تهاونت فيها لما جهلت قدر الآمر بها. لما هان عليك الله هان عليك أمره، لما هان عليك الله هان عليك أمره، وهو الملك لا شريك له والفرد لا ند له، كل شيء هالك إلا وجهه، وكل ملك زائل إلا ملكه، ذلت لعظمته جميع الموجودات، وافتقرت إليه جميع الكائنات، وسبحت بحمده جميع المخلوقات. قوته فوق كل قوة، وعظمته فوق كل عظمة، يجير ولا يجار عليه، ولا ترجع الأمور إلا إليه، لا يستعين بأحد ولا يستقوي بأحد ولا يستشير أحدا، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يدبر أمر الممالك ويأمر وينهى وهو المالك،
ويخلق ويرزق ويحيي ويميت ويقضي وينفذ ويعز ويذل. الأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه، أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا، وسع سمعه الأصوات فلا تختلف عليه ولا تشتبه عليه، بل يسمع ضجيجها باختلاف لغاتها على كثرة حاجاتها. يرى دبيب النملة السوداء على الصخرة الصماء في الليلة الظلماء، لا ينام ولا ينبغي له أن ينام. يرفع إليه عمل النهار قبل عمل الليل، ويرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار. قلوب العباد ونواصيهم بيده، وأزمة الأمور معقودة بقضائه وقدره. حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره. بيده حياتك، وبيده موتك، وبيده صحتك، وبيده رزقك، وهو المتصرف بشؤونك، فلم لا تخشاه؟ وهو المتصرف بشؤونك، فلم لا تخشاه؟ وهو الذي يدبر أمورك، فلم لا تطيعه في أوامره؟ ولو شاء سبحانه أن يهلكك لأهلكك، ولو شاء أن يمرضك لأمرضك، ولو شاء أن يصيبك بالهموم لفعل، ولو أراد أن يعذبك بالمصائب لفعل. فلم لا تخافه؟ فلم لا تخافه وهو الإله العظيم؟ فلم لا تخافه وهو الإله العظيم القادر المقتدر المالك الواحد الأحد، الذي بيده تصريف أمورك وقضاء حوائجك. فيا من تهاونت في صلاة الفجر، يا من تهاونت في صلاة الفجر، يا من تهاونت في صلاة الفجر، اعلم أن الصلاة أعظم الواجبات التي كلفك الله بها. اعلم أن صلاة الفجر من أعظم الواجبات التي كلفك الله بها، وهي عمود دينك. فلا دين لمن ضيع الصلاة، لا دين لمن ضيع الصلاة، لا دين لمن ضيع الصلاة، وهي أحب العبادات إلى ربك ومولاك. فلا تعصي ربك في أحب عبادة إليه، لا تعصي ربك في أعظم فرض فرضه عليك. واستشعر أن المتهاون بالصلاة قد فعل ذنبا عظيما، ذنبا كبيرا، ذنبا جليلا يستحق التوبة والبكاء والندم. واعلم أن المتهاون بالصلاة قد فعل ذنبا كبيرا عظيما يستحق التوبة والبكاء والندم. قال الإمام ابن حزم رحمه الله: لا ذنب بعد الكفر أعظم من تأخير الصلاة عن وقتها. وقد اتفق علماء الإسلام رحمهم الله على أن التهاون بصلاة واحدة فقط، على أن التهاون بصلاة واحدة من أكبر الكبائر وأعظم العظائم. فاحذروا يا من تنامون عن صلاة الفجر، احذروا يا من تنامون عن صلاة الفجر، احذروا يا من تتخلفون عن صلاة الجماعة، فإن الصلاة أمرها عظيم، فإن الصلاة أمرها عظيم. وقد جعلها النبي صلى الله عليه وسلم علامة فارقة بين أهل الإسلام وأهل الكفر. قال عليه الصلاة والسلام: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. وأخبر أن من لم يحافظ عليها فإن الله حاشره مع صناديد الكفر في نار جهنم.
جهنم. قال عليه الصلاة والسلام: من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها، واسمع، ومن لم يحافظ عليها، اسمع يا من ضيعت صلاة الفجر، اسمع يا من ضيعت هذه الفريضة العظيمة، ومن لم يحافظ عليها لم تكن له نور ولا برهان ولا نجاة، وحشر يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف. وقال عليه الصلاة والسلام: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. وقد جاء في الحديث الصحيح عنه صلى الله عليه وسلم أن الذي ينام عن الصلاة المكتوبة يعذب في قبره عذابا عظيما، يضرب رأسه بحجر عظيم، وهذا عذابه إلى قيام الساعة. قال عليه الصلاة والسلام: فقلت لجبريل: من هذا؟ قال: هذا الذي ينام عن الصلاة المكتوبة. فأدرك نفسك يا مضيع الصلاة، أدرك نفسك، فوالذي لا إله غيره إنك لعلى خطر عظيم، والذي لا يحلف بغيره إنك لعلى خطر عظيم، لو فكرت فيه ما تلذذت بطعام وشراب. فأدرك نفسك وأنقذ نفسك من عذاب الله ما دمت حيا على وجه الأرض، وانضم إلى صفوف المصلين، واحرص على الصلاة في وقتها في بيت الله مع جماعة المسلمين، ولا تعتذر بالنوم، ولا تعتذر بالنوم، ولا تعتذر بالنوم فليس معك عذر. لا تعتذر بالنوم فليس معك عذر. لا تعتذر بالنوم فليس معك عذر. ولا تحتج بعدم القدرة فليس معك حجة، بل أنت تستطيع وأنت تقدر، لكنك متهاون متكاسل. واعلم أن من مات وهو متهاون بصلاة الفجر فقد مات على خاتمة سيئة، ولقي ربه بجرم عظيم وذنب جليل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أقول ما سمعتم وأستغفر الله سبحانه لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. أيها المسلمون، لا يخفى عليكم أن التخلف عن صلاة الفجر من أوضح صفات المنافقين الذين هم أبغض الخلق إلى الله سبحانه. وقد تعلمون أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قال: أثقل الصلوات على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. فاتقوا الله في صلاتكم ولا تضيعوها كما ضيعها أهل النفاق، فإن عذاب المتهاون بالصلاة أليم، فإن عذاب المتهاون بالصلاة شديد. عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح فقال: أشاهد فلان؟ قالوا لا. قال: أشاهد فلان؟ قالوا لا. قال: إن هاتين الصلاتين أثقل الصلوات على المنافقين، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا على الركب. تخيل أن النبي صلى الله عليه وسلم يتفقدك في صلاة الصبح،
تخيل أنه صلى الله عليه وسلم صلى يوما، فلما فرغ من صلاته سأل عنك باسمك، فيقول فلان حضر الصلاة، ثم يقال له لا لم يحضر الصلاة يا رسول الله، ثم يصفك بهذا الوصف العظيم، يصفك بالنفاق لأنك لم تحضر الصلاة، ويقول أثقل الصلوات على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولكني أقول لك ما هو أعظم من ذلك، وهو أن الذي يفقدك في الصلاة هو الله سبحانه، وأن ملائكة الرحمن تحضر صلاة الفجر ثم ترفع أعمال المصلين إلى الله، وأنت مع حزب النائمين الذين خسروا هذا التكريم العظيم وأغواهم إبليس الرجيم وبال في آذانهم. فاحرصوا يا عباد الله وأقبلوا على الله وتقربوا إليه بهذه العبادة العظيمة الجليلة، وصلوها مع المسلمين، وحافظوا عليها في بيوت الله، حافظوا عليها في مواعيدها، كما تحرصون على موعد الطائرة، وكما تحرصون على موعد الطبيب، وكما تحرصون على موعد المباريات، وكما تحرصون على مواعيدكم وأعمالكم الدنيوية. فأدوا حق الله عليكم وأطيعوه ما دمتم في زمن المهلة، فاليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل، والتوفيق بيد الله وحده، وكفى بربك هاديا ونصيرا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا يا ذا الجلال والإكرام، اللهم ردنا إليك ردا جميلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح قلوبنا واستر عيوبنا واغفر ذنوبنا يا غفار الذنوب. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا وجميع مرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك جنتك ونعوذ بك من نارك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا حي يا قيوم، اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شبابنا وبناتنا، اللهم أصلح شبابنا وبناتنا، اللهم ردهم إليك ردا جميلا، ولا تجعل للشياطين عليهم سبيلا يا قوي يا عزيز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.